هعرفك ازاي تخلي اي بنت في جيبك في اول محادثة بينك وبينها. هعرفك ازاي تنجح في اختباراتها اللي بتختبرها لك في اول محادثة. كلنا البنات بتختبرنا في اول محادثة. ركز وشوف انا عملت ايه. رقم واحد، اول شيت تيست او اول اختبار، داخل تنكش ليه بقى؟ الفراغ وحش للي في سنك على فكرة، يا كذا اسمي وستيكر. طيب اول حاجة هنحلل هي عاوزة ايه دلوقتي. هي بتهز ثقتي بنفسي، بتختبرني، بتشوفني هبرر ان انا اقول لها مثلا اصل انا شفتك فاعجبت بيكي فكان لازم ان انا ابعت لك اي حاجه وخلاص، اصل انا بحلم بيكي، اصل انا بحبك، واتفر بقى الكلام العبيط ده. لو عملت الكلام ده غالبا هتلبس بلوك. ده شيت تيست واضح. انا عملت ايه؟ سيبك انت من الكلام ده. مين القمر دي؟ اللي انا عملته بالظبط ان انا استخدمت الطريقه الثالثه في النجاح في الشيت تيست او الاختبارات. الطريقه الثالثه بتقول تجاهل كلامها وغير الموضوع بهزار. تجاهل كلامها وغير الموضوع بهزار. ايه نتيجة الكلام ده؟ بص وشوف. ردت قالت انت كرنج ولا بتلغوش على السؤال وستيكر. بتختبرني تاني. بتختبرني تاني. انا عملت ايه؟ قلت لها مش كرنج بس بلغوش على السؤال. هزرت برضه، بتجاهل كلامها وبهزر. قالت لي بلاش تشغل دماغك عليا. هنا بقى انت بتخش شويه في حته هزار بقى، فانا قلت لها فعلا انا طيب وغلبان مش زيك، انا بهزر. نتيجه ان انا نجحت في 2 شيت تيست في اول دقايق بيني وبينها، ادتني كلام حلو. ركز شوف بقى. قالت لي ابصم بالعشرة انك مش سالك. انا كنت بقول لك من شويه انه كلام حلو، هتستغرب وتقول لي ازاي. في عالم الريد بيل الكلام اللي بيدل انك نرجسي او متكبر او باد بوي او مش سالك، الكلام ده معناه ان البنت انجذبت لك، ان البنت معجبه بيك، انها مش قادره تسيطر عليك، وانك مش سهل. ودي حاجه جامده جدا عند البنات. فعند البنات بتحب الصعب واللي مش سالك والبتاع الحوارات. الدايركت غالبا بياخد بلوك او بيتهزق او بيترمي فريند زون. فانا بقى عملت قلت لها انا يا بنتي بهزر، انا يا بنتي. كمل وشوف معايا اللي حصل بعد كده. هي بقى اتولد عندها فضول رهيب. كانت انا يعني قصت جزء من المحادثه، يعني كانت بتسالني بقى انت منين، انت في سنه كام، انت مش عارف ايه كلام زي كده. قالت لي انت مواليد 2000 وكام، قلت لها مش يمكن 1900 حاجه. بص مش سالك، ما تداش اجابه، اوعى تديها اجابه واضحه، خليك رخم خليك رخم. شوف بقى قالت ايه، شوف الرد بتاعها. قالت لي انا هنا بس اللي بشغل دماغي، قول على طول وسكينه. معنى كده انها اتعصبت واتضايقت، كده انا بحرك مشاعرها، بهزر وبنكشها. فاهمين حاجه؟ وعشان تعرفوا حاجه، البنت دي جميله جدا شكلا وجسما وشخصيه، حاجه ما حصلتش. وكل الشباب في الكليه معايا كانوا بيجروا وراها. كمل وعرفك ازاي خليتها توصل انها تقول لي انا بحبك، بحبك وعاوزاك تخرج معايا وكل اللي انت عاوزه بقى. قول على طول وسكينة. قلت لها ما انا طيب مش هقدر عليكي، وبعدين بالسكينة دي خايف منك تعرفي عني معلومات وتختليني. بهزر. عارفين النتيجة اللي حصل؟ بعد رسالة تختليني دي لقيت رقم غريب بيرن عليا. طلعت البنت وفضلت برضو عندها فضول شديد جدا تعرف انا مين ومنين وكل الكلام ده. ما عرفتهاش اي حاجة. قفلت معاها وقلت لها اسجلك كذا ولا اسجلك الجزار عشان ماسكه سكينه. قالت لي ايه الجو ده، ما سجلنيش اصلا، ده كان شيت تيست. قلت لها اوكي ولا يهمك مش هسجلك. يومها بالليل رنت عليا تاني وبرضو ما اديتهاش اجابات واضحه، فضلت اوديها واجيبها. اللي حصل بعد كده، فضلنا بقى لحد بالليل نتكلم شات. فكانت بتقول لي انا مش عارفه اوقعك في الكلام. قلت لها ما احنا بنتكلم اهو، وقعيني في الكلام يا ذكيه وخدي مني اجاباتي يعني. قالت لي ما تعرفش اللي فيها، ما بعرفش اجرجر حد شات، ودمي سم شات، ببقى زيك كده. يعني قصدها بكون بارده في الشات. هنا اشاره البنت بتقول لك ايه، بتقول لك انا ما بعرفش اتكلم شات، يعني بتقول لك رن عليا. من صفات الالف او الراجل ان هو يكون جريء وشجاع، يقول لك خلاص هنتكلم كول بكل جراءه، استغل انها حابه كده يلا بينا. لكن لو واحد تاني نص نص كده بيخاف هيقلق يقول لها نتكلم كول فتقول له لا او تقول له كلام وحش. انا قلت لها خلاص تعالي جرجريني كول. قالت لي بتتجرجر بسرعه ولا حرق رصيد على الفاضي؟ النتيجه يا معلم اللي حصل ده،
زي ما انت شايف، مكالمة 2:15 ومكالمة 2:30 وهي اللي رنت، وما كانتش راضية تقفل. تمام. طيب السكرين اللي بعدها، قالت لي صباحو، صباحك فل. نتيجة اللي حصل امبارح ده كله ايه؟ ان انا نجحت في كل الاختبارات بتاعتها. لقيت بعتالي صورة للنيلز بتاعتها بتقول لي اختار لي اللون، حاجة زي كده يعني. فبرضه هزرت، قلت لها خدي رأيي يمكن احيرك زيادة وبتاع. قصدي اقولك ان النتيجة انك تنجح في اختباراتها ان البنت بتنجذب ليك، وكمان بتشاركك حاجات في يومياتها. من علامات الانجذاب العالية جدا ان البنت تشاركك بعض يومياتها وتاخد رأيك. البنت دي لما قلت لها اختار اللون الفلاني قالت لي خلاص انا هعمله. بص النتيجة، قالت لي هعمله. قلت لها اختبار طبعا حاجاتي جامدة، قالت لي دايما جامدة. قلت لها يا جدعان بقى، قالت لي تنيل ياض. هنا بقى تستغرب هي ازاي انجذبت وازاي بتحاول تقلل مني. ده نتيجة متوقعة انها انجذبت. لما البنت بتنجذب لك بتحاول تقلل منك لانها شايفاك عالي جدا، فبتحاول تقلل منك، بتديكش التست. هي عارفة انك هتتضايق من الكلمة دي. انا بعت لها فويس فيها معناه، قلت لها هزرت يعني، قلت لها ما بحبش الكلمة دي. ردت قالت ايه؟ سوري يا كذا اسمي. اتأسفت لي. قلت لها ماشي يا كذا حصل خير. قالت لي يو، معناها اللي هو لسه مثلا شايفاني زعلان او كده. قلت لها لا خلاص مفيش حاجة. ايه النتيجة؟ لما قلت لها اصل انا جعان، قلت تعالى غديك، تعالى غديك، اصل بيننا وبين بلدك تلت ساعة اقرب من بيتك. قلت لها على حسب هتغديني ايه؟ شفت انا بنكش وبهزر وبفتح كلام. قالت لي عاملة كذا. قلت لها لا انا ما بحبش الاكل الفلاني ده. ده كان ملخص بس بعض الحوارات اللي حصلت في يومين ما بيني وبين البنت دي. نجحت في اختباراتها، انجذبت ليا، هي اللي رنت عليا، هي اللي بتاخد رأيي في يومياتها، وعاوزة كمان تعزمني عندها على الأكل. والنتيجة إن بعد أيام بسيطة من الكلام بيني وبينها البنت حبتني، وأنا برضو بصراحة يعني اعترفت لها. البنت كانت لذيذة جدا وأنا حبيتها. فده دليل إن الطرق بتاعتنا بتغير مسار المحادثة وبتغير تفكير البنت عنك برسائل بسيطة جدا وبطرق بسيطة جدا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. أي ملاحظات طبعا في التعليقات. طبعا أي حد محتاج مني استشارة يكلمني على الخاص، يكتب بس فريم أو استشارة وأنا هتواصل معاه وأعرف التفاصيل. مع السلامة.